السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم في القناة. كما درت لكم فيديو اللي فات، كيفاش دفعت الفيزا وعطاوني خوتي في 15 يوم برك، رجعوا لي خوتي وديت الفيزا وراني في اوروبا والحمد لله يا ربي. اليوم بغيت ندير لكم تكاليف الرحلة تاعي لهنغاريا خوتي. شوفوا خوتي، عندي تكاليف تاع الفيزا اللي خلصتها VFS Global، خلصت 2 ملايين، وتاع l'agence 800,000، طاحت 2,800,000. وما حكيت لكمش على البي تاع الطيارة وكيفاش طلعت من المطار تاع الجزائر. اليوم انا نحكي لكم، بصح ديروا لنا abonner خوتي، abonner abonner و like like و abonner خوتي. كي مدوا لي الفيزا خوتي، شريت ticket تاع الطيارة خوتي، l'escale على تركيا. شوفوا، كان عندي chance نروح على فرنسا ولا على فرانكفورت ولا على تركيا. انا خيرت على تركيا، طاح لي billet moins cher، طاح لي 12 مليون و500. على فرنسا كان 16 مليون، وعلى المانيا كان 15 مليون. انا خيرت على تركيا خوتي. قلعت على 12 تاع الليل، قلعت على 12 تاع الليل من المطار تاع الجزائر، لحقت تركيا، لحقت على 3 تاع الصباح خوتي، 3:15 تاع الصباح لحقت، 6 تاع الصباح كنت في هنغاريا خوتي. ساهلة ماهلة، لحقت بودابست في الشباب خوتي، رحلة في الشباب خوتي، فيها les touristes بزاف. انا عجبتني صح خوتي، والله لا عجبتني، ننصحكم تدفعوا ليها والله العظيم غير شابه بودابست، وما تكلفش الدراهم بزاف خوتي، وفيها ال touristes، فيها من امريكان، فيها فرنسا، فيها ايطاليا، فيها كامل خوتي. انا ننصحكم تدفعوا ليها خير من تضيعوا دراهمكم في ال rendez-vous تاع فيزا اسبانيا ولا فرنسا، ولا يدوا لكم دراهمكم 2 ملايين 3 ملايين، هو قاعد في الدار حاكم PC يدي عليك 2 ملايين. انا ما ديش عليا 2 ملايين خوتي. دفعوا ال rendez-vous تاع هنغاريا خوتي، تخلص 200,000، 200,000 ولا تحكموا وحدك باطل. déjà انا من بعد ندير لكم طريقه احكم rendez-vous تاعك باطل، ما نخلصش واحد زوالي ما يخلصش ال rendez-vous، ما نعطي لك 2 ملايين. 2 ملايين هذيك خلصها VFS Global تاع الفيزا هذه يا خوتي. من بعد الى صب تفاعل وصبكم ديروا لي j'aime ودعموني، والله ندير لكم كيفاش ديروا rendez-vous فيزا هنغاريا سياحة باطل مجانا، دورو ما تخلصوش. هذه يا خوتي، ديروا لنا like ودعمونا كيما حنا رانا ندعمكم خوتي، نتوما ثاني دعمونا. وماذا بينا كامل تخرجوا اوروبا، ما يتاح حتى واحد، ما يتاح حتى واحد اوروبا. تحب تخرج اخرج. هذه يا خوتي، وتفرجوا الفيديو اللي فات خوتي، درت لكم كيفاش طلعت. الناس اللي ما تفرجاتوش تفرجوا خوتي، تفرجوا ونقول لكم يعطيكم الصحة. ومازال toujours كاين جديد، كل يوم جديد خوتي. ديروا لنا j'aime abonner واستناو جديد، فعل الجرس بيوصل غير جديد خوتي. هيا تشاو تشاو.